السلام عليكم خاوتي، ديرونا اللايك واللي حب يشترك يشترك. يعني شوفوا هذا يا بوراوي واش حكى. Bon، هو هضر قال لك بعض الصحفيين، ماشي كاع، بعض الصحفيين هما سبب النكسه، جايبينها مور بالماضي ملي دا Coupe d'Afrique هما جايبينها مورا. وعطى المثل بواحد، يعني قال لهم جاي يحلل. اسمع اسمع دوك. وري لي واحد اختصاصي بكرة القدم. انت قبل يومين برك، انا نعطيك مثال ماشي قناة، في واحد القناة جابوا فيلم على التكتيك. ارجع لك تسمي الاشخاص، ما تسميش. ماشي مش. إي نعم. فيلم على التكتيك مرات انا والله حكمت راسي. واش قالوا؟ زوج يتكلموا محللين، قال له، يتكلموا عن المدرب، قال له المدرب هاي تحطه في الكوزينة وتجيب له اللوز والجوز وهادي وهادي.